هدايا. شيخ علاء شنو، ابو حسن شنو، ابو باقر شنو. المهم طلع ولادك وصيح يريد طيارة، يريد طيارة. شو علاء ما يرادها، ما رادها. مرة اجا اسد بال شو اسمه، اجا اسد غنائم اذا تتذكرون عليه، اجا قوة مروه الاسد غصبا عليه يرضى ولا ما يرضى. شو ما شفناه صح يابا اريد دعم، يدعموني سو مع ان الرجال ما يستحي بالعباس زين ما يستحي. والله العظيم هاي رسالة عندي يقول لي راح اطلع من التيك توك انا. وعليكم السلام حسوني. يا شنو انا اول البارحة مودي له ورقة. والله العظيم انا اول البارحة مودي له ورقة. هاي قبل لا يصير عنده دعم. ابو حي انا والله راح اطلع من التيك توك. يابا ليش؟ قال والله ما بيدعم. وهذا سيد صالح رجل من الكويت ما بيدعم. يقول راح اطلع من التيك توك ما بيدعم. والله من صار دعم قاعد بالتيك توك ظل يفتح بث 24 ساعة من صار دعم. وشنو؟ شيخ بس اخوان، بس دقيقة اخوان، عيني شفته سعاد العفو يتوسل بس خلينا نفتح جولة. شنو تفتح؟ شيخ منكوش والله العظيم هاي رسالة عندي، تعال خلينا نفتح. شوف نعم. شيخ منكوش شوف شو والله العظيم. طبعا لو تعرفون هاي الفلوس مال الدعم وين تروح، كلها لبناء العتبة الحسينية والعباسية. عن انت سيد شو اسمه، سيد ما اعرف شو اسمه، نسيت اسمه، واحد سيد خليجي دعمه. انت زيارة لك والوالديك الى ان اموت في العتبات المقدسة في العراق الى ان اموت. نعم نعم اي نعم طبعا اي والله العظيم. يعني هذا الكلام يعني مو عيب. انت طاب لي خاص تقول لي ماكو دعم راح اطلع من التيك توك، تقول انا قد تضحك على العالم، تقول لهم هاي الفلوس راح اوديها، وابنك قاعد على البث من البارحة اليوم قدامه واحد يغلط على الثاني ويغلطون وغلطوا في شارع العالم وعلينا. ما تستحي ابني، والله ابني ما يتجرأ يغلط على اخوه، صغار ذول صغار عمرهم 9 سنين توأم، ما يغلط واحد على الثاني لا ورايا ولا امامي، ممنوع الغلط. ابنك بحضورك قاعد يغلط ويتجاوز، بعد اذا ابنك غلط على العالم باكر يغلط عليك. وين اخلاقك التشريع؟